غناني لبنانيي للولاد. Lebanese Nursery Rhymes, written and recorded by the author George Nicholas El-Hage. Volume 3, Number 1. أحباب وجيران وكنيسي في حد داير وجامع في حد إبي. أهلا صبحكم بالخير، كتر خيرك يا ربي. عشنا أحباب وجيران، ما منتمنى للإخوان إلا خير ومحبي. نمبر 2. خيك لو خيك حاول يأذيك ويقسى عليك ويشمت فيك، عمهلك الله يخليك لا تتنمرد مثل الديك، وبوجه تسد شبابيك وتوجه صوب مسبي. نمبر 3. بيدر في بيدر مليان حبوب وفلاح محب ومحبوب، وفي نحلي لفيت على الورد، وفي راعي ومعزي بالجرد، ونار الدف ليالي البرد، ونبيد معتق مسكوب. نمبر 4. نعورة وبسيني بسبع رواح، لا بتكن ولا بترتاح، وجنينة موز وتفاح، وفي زنبق عحفة نهر، وعصرنية بعد الظهر، والحاسد مات من القهر، ونعورة صوتها مبحوح. نمبر 5. يا ويلي وفي حرباي وكرتيلي من عقصتها، يا ويلي بتلدع من ميلي الميلي، ومسمي عقصتها كتير، إبري ودوية وتعتير، وإن ما دويتها بتصير كبير كتير ورماني، وبتصير تمشي خليفاني وبتوقع من فوق الشير. نمبر 6. صياد صياد وجفت بضربين، وعصفور وعنده جناحين، بتلاقيني بالكرمات أو لاقيني حد العين، مناكل من خير التينات، ومنشرب كاس وكاسين، كاس مندفع لك نقدي والكاس التاني بالدين. نمبر 7. شاعر في عنزوقة وحبل تخين، وموسيقى وطبل وتلحين، في دف وناي وقوال، بيحكي شعره ارتجال، عن بنت عيونها حلوين، ما منعرف عشقاني مين، والشاعر فيها مجنون، عطول معصب بيكون، وبيضلوا مشغول البال. نمبر 8. عاشق في دربكي وفي أوتار، وعود بأوتار ومحتار، وأوتار بتومي للعود، والعاشق بعده موعود، يرافق أم عيون السود، يسافر معها شي مشوار. نمبر 9. دودي وفراشي اترفرف وتطير، ودودي عم تغزو الحرير، وفي خوري كاتم أسرار،
وشيخ يصلي ليل نهار في بحر وسمكاته كتار وفارس ومكلل بالغار وبلبل بيغني بكير وطفل مغنج بعده صغير وإيدين ترفرف بالدار. نمبر 10 طفل. في طفل بيمشي حافي اسمه عراس شفافي، ما بعرف هو من وين، شو مهضوم ويخزي العين، ما بعرف بي وامه، لكن حملني همه كله ذوق ولطافي.